عليكم متابعيني، شلونكم؟ ان شاء الله بخير وصحة وسلامة. طبعا هاي عندي هنا راح اسوي قرنابيط، كبسة مال قرنابيط وتمن. هسه دا اغسل التمن، التمن طبعا خليت الدهن والمي والملح. ما عندي دا اغسل القرنابيط، طبعا انا منقعته مي وملح. هسه دا ناخذ قطعة قطعة. هسه هنا عندنا استوى، طبعا راح اصفي. هنا عندنا نص استوى. هنا حبايب قلبي هسه دا اقلب لي القرنابيط. هنا دا اسوي الطماطة، طبعا اضيف الدهن ودا مسوي قراص طماطة حبايبي. هاي هنا دا احضر على ما يستوي القرنابيط لان دا اقلبي. هسه حبايبات قلبي هنا طبعا قليت القرنابيط وكمل وطبقت وياه الطماطة. هذا هسه المعجون اضيفه ثوم بصرة. هسه حبايب قلبي هسه هاي عندنا التبسيل صار يخبل، بس بعده انا احبه لمن ينشف حبيبات قلبي. التمن هم استوى، هنا عندي التمن هم استوى. ومع السلامة، لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس حبايب قلبي فديتكم.